مش عارف أقولك إيه يا بنتي، الهم اللي نزل علينا اتلم كله واتحط على دماغك أنت يا غلبانة. أنا مش غلبانة يا ماما، مش عايزة حد يواسيني ولا يحسن عليا. أنا مش أول البنات اللي اتظلموا ولا آخرهم. كل حكاية بس ترجع عليا المرة دي زي ألف ليلة وليلة. السلطان كان له كل يوم عروسة جديدة يقتلها قبل ما تشرق شمس النهار. خلي أملك في ربنا كبير، محدش عارف شمس بكرة هتطل علينا بإيه. عارفة يا ماما، أنا مش زعلانة من نور، والله العظيم ما زعلانة منها، بس حالها زي حالي ويمكن أوحش. أنا عارفة إنها لازم تسمع كلام جوزها، في إيديها عيل وفي بطنها عيل، عايزة تعيش. بس اللي زعلانة منه بجد وعمري ما اسامحه ابدا عاطف، عشان اتخلى عني وانا اللي كنت مسنود عليه. كلنا يا بنتي كنا مسنودين على اخوك عاطف، واحنا لينا مين غيره؟ بس نعمل ايه إذا كان بعنا قبل ما يبيعك وبين عليه باع نفسه؟ تغريد، رسيني يا بنتي، ناوي علي. إذا كنت عايزة تقولي لا قولي، مش هنشوف غير اللي مكتوب لنا. خلاص يا ماما، أحمد نشي، أنا عارفة إنه مش هيرجع تاني. عارفة ليه؟ عشان بني آدم بجد عنده كرامة وعزة نفس. أنا هتجوز يا ماما، بس مش لحساب نوارة ومعتمد، أنا هتجوز لحساب أهلي ولحساب نفسي، والله بقى عاجبهم على كده أهلا وسهلا. تطلع البيع كسبانة ولا خسرانة، محدش عارف النصيب.